تاني يا حماد، انت بتصحينا من الساعة 6 الصبح. الساعة 6؟ ايوه يا حماد، وفي حد يصحى الساعة 7؟ ما هنعمله قبل ما نمشي. ساعة تأخير. انا ماشي كل شوية يا حماد. هنعمله ايه؟ هما مش مستنيينكم عشان تمشوهم. واحنا قبل ما نطلع ما الجوز. انت وهي، انا عايزة الستاير دي كلها تتنضف النهارده، تتغسل، والسجاد ده وفرش الكنب ده يتجلى. احنا لسه عاملينه اول امبارح. لا هيتعمل تاني عشان رمضان. هو ظلم وخلاص. وانا عايزه الغدا يكون خالص على الساعه 12 عشان حماكم هيجي يتغدى هنا النهارده. فاهمين ولا ما انتوش فاهمين؟ حاضر يا يلا نايمين حماتي. لحد الساعه 7 والناس كلها صاحيه وخلاص اللي وراها. حاضر يا حماتي. يلا على قدام انت وهي، يلا عشان تشوفوا الشغل اللي وراكم ده. بقول لك ايه يا حماد، انا السرير عايز يتنضف بتاع اوضه النوم، هطلع اعمله بسرعه وانزل. ما فيش حاجه عاملاها النهارده. السجاد ده يتغسل يا حماد انا شايفه والستاير دي تنزل النهارده عشان تتعمل. سامعاني ولا سامعاني؟ خلاص هبقى اعملها لك بكره ولا بعده. ما فيش، كله هيتعمل النهارده يعني النهارده. الناس بتنضف قبل رمضان باسبوع، انتوا جايه لنا دلوقتي قبلها بشهر. عشان الدنيا بتشتي والحاجه دي حاجتين. انتوا ما سامعيني الدنيا ولا ما انتوش بتشتي سامعيني؟ الدنيا بتشتي بره. انا هطلع اديك سرير. ما فيش حد طلع فوق، تعالي اهو. مش كفايه نازلين لي الساعه 7؟ عمل الجوز ده ما مشت وطلعنا لهم هدوم يا حمات. رجعنا شويه، ده انت بتنزليها من ما الساعه فيش، 6، ده احنا ما بنصحى من فيش. الساعه 5. ما فيش، بس كده كلامي هو اللي هيتسامع.